مرحبا يا مو. اهلين وسهلين. منيح اللي تذكرت امك واخواتك. شو نسيتنا ولا سكنة لحالك خلتك تطلق اهلك؟ شو هالحكي يا مو؟ لكن ليش بطلت تجي لعنا؟ لو ما بعت ابوك معك الخضرة كنا ما شفناك. والله مو هيك القصة يا مو. شلونك عصام؟ اهلين جميلة. خدي عن اخوكي. هات عنك اخي، الله يعطيك العافية. الله يعافيكي. حقيني دلال. الحقي اختك. عصام تغدى عنا اليوم، عاملين اكله بتحبها كثير. شو هي؟ ما بيقدر، لانه هلا بنت فريال بتزعل وما بتعود ترضى عنه اذا ما تغدى معها. يا مو ليش هيك عم تحكي معي؟ الله يخليكي، والله بزعل منك. ها انا جاي اشوفك واطمن عليكي. ايه روح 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 لعند ابوك، هلا بيستعوقك وبفكرك كنت عنده. مالي رايح، مالي رايح لحتى ترضي عني. يا مو البيت كان بده شغل وتصليح، صلحت فيه شغلات كتير، مشان هيك ما فضيت اجي شوفك، صدقيني يا مو. لك ابني لا تحط اعذار، بين بيتنا وبيتك كم فشخة، مو بعيد لحتى تقلي ما فضيت. سامحيني يا مو، مشان الله سامحيني. خلص روح جيب لطفية وتعالوا تغدوا معنا. يسلم لي الرايق ابو قلب حنون، الله يخلي لي اياكي ويديمك فوق راسنا يا مو. مو بايدي، بحبه يقبر قلبي.